السلام عليكم الحبايب، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. هانتوما كما تشوفوا هاد الروينه هادي، راه حنايا بصراحة بغيت نشارك معكم هاد الروينه وهاد التماره هادي. غادي نوريكم روينتي هادي. راه حنايا غادي نمشيو ان شاء الله، غادي يخرجونا من الدار باش غادي يصايبوها لينا complète ان شاء الله، وغادي يعطيونا واحد الدار اللي غير حدانا. ايوا وعلمونا بصراحة واحد يومين باش علمونا، ما علموناش بكري. كانوا قالوها لينا ولكن ما قالوش لينا هي متى الوقتاش، وحتى الاخر علمونا بيومين. وصراحة ديك اليومين ما نقولش لكم اشنو طرا. عرفتي، كنهزو اللوح، نهزو ندير في الكراطن، واحد الحاله، واحد الروينه ما نقولش لكم. ولكن الحمد لله، الحمد لله. انتم كما كتشوفوا هنايا فقت الصباح، الصباح هذا غادي نمشي الخدمه. كملنا حتى نص الليل وحنا كنجمعوا انا ومريم والحاج. ايوا حتى نص الليل، عرفتي، ما وغدا خدامه مع 5 الصباح. ايوا نضنا، انتم كتشوفوا، شوفوا الكراطن كيفاش دايرين، شوفوا الشغل كيفاش داير. بصراحة راه ما ساهلاش، والله ما ساهله هذيك الجميع، وباش ترحلي وباش غادا تهزي الرحيل كله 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 كله، ما تخلي حتى حاجه، حتى من هادو ستادر وكل شيء والحوايج وكل شيء كل شيء، لحقاش غادي يرجعوها جديده. ايوا صافي، وغادي يجيو الشركه هي اللي جابت لنا هاد الكراطن وحنا جمعناهم، وغادي تجي الشركه. انا غادي نمشي دابا الخدمة وغتجي الشركة باش تهزها لينا، ديها لينا الدار الاخرى. النص ديالها غادي ديها لينا الدار الاخرى، والنص ديالها غادي ديها لاكا، ونص ديالها غادا نهبطوها الكاله. ايوا وغادا بصراحة غنترون، ولكن الحمد لله غادي يبركوا واحد 4 شهور هكاك ولا 3 شهور غادي باش يكملوها لينا. ايوا ان شاء الله باذن الله تدعوا معايا ان شاء الله باش يقويني على هاد الروينه هادي. ايوا وكما كتشوفوا انا غادا نمشي ان شاء الله، غادا نخليهم وما غادي يجيو مع 7 الصباح، غادي يبداو يهزوا. انا جاية من الخدمه، الحاج باقي كيتسنى فيا. شو الكراطن فين خارجين؟ يلا حل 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 يا الحاج، كتقرا قران، حل حل. انا من بعد ما رجعت من الخدمة انا لقيتهم باركين كيجبدوا، ما حيتي كنمشي لداري الجديدة القديمة وكنمشي للدار الجديدة باش كنوريهم شنو يديروا ليا. ايوا ها نتوما شوفوا الدار كيفاش ولات خربه. عرفتي، كنشوف فيها وكنقول واو، داري ولات بحال هكا. سبحان الله، فاش كتكون كل حاجة شاده بلاصة، داكشي منظم، كيبان لك زوينه. غير كيبقى داكشي كيتخربق وكيبدا كيتجمع وكيبدا كيخوا، بصراحة كتولى حالته حالته حالته. ايوا واش غنقول لكم، ها نتوما كتشوفوا راني جمعت كلشي. دابا غادي يهزوا هذاك الشيء الثقيل. جابوا شي 10 ديال الرجالة هما اللي هزوا داك الشيء. ايوا كما كتشوفوا حنا دابا غادي نمشيو للدار الجديدة اللي غادي نبركو فيها. انا جابوا لي هذاك الشيء كلشي، جابوا لي الفوطويات، جبت لهم البيتزا، جبت لهم مناضه. مساكن يستاهلوا، والله الا يستاهلوا. صراحة راه ماشي ساهل باش يهزوا هذا الشيء، راه ماشي ساهل والله. ايوا الحمد لله والشكر لله. Okay, mein Freund. Sachen für dich. غادي يركبوا دابا الماريو. تمارة قال لك اللي بغى الزين يصبر، طيب الودنين ولا اش كيقولوا ليها، هي هذه ديالنا حنا. انا من بعد ما قديت البلاصة فين غادا نبركو، فين غادا نعسو، انا دزت ندير رد الغدا. ايوا غادا ندير الغدا بشوية هاد الجنيوحات وهاد الفخيدات والبصله والمطيشه، غادا نديرهم في الفران خفيف ظريف دغيا، وبقاو معايا. غنغسل هاد الجنيوحات وهاد الفخيدات، غنغسلهم مزيان بالملحه والماء والحامض. يلا. كنت درت البطاطا، نقيتها ودرت الزيت يسخن، ولكن صراحة ما البطاطا ما صدقاتش، ماشي ديال القلي، زيتت ليا ما كليناهاش. يلا ندوزو غادا نديرو الدجاج مع البصله والربيع ومطيشه، ودرت الثومه ودرت البزار والملح والخرقوم، ما درت حتى حاجه، ودرت شوية ديال الكنور ديال الدجاج، صافي وخلطت الكل. غادا نزيد زيت الزيتون وغادا نرميه في الفران، صافي نخلط كلشي وغادا نرميه في الفران، خفيف ظريف صراحه. هذه هي المعتمدة عندي فاش كيكون عندي الروينه وكتكون عندي تماره، هذه هي اللي معتمدة عندي. هو الغطاء ديالها. يلا بقاو معايا تنخرجوها من الفران، تشوفوا كيفاش غادي تجي غزاله لذيذة لذيذة بصراحه. من بعد ما خرجتها من الفران خدات ليا واحد ساعة هكاك، دخلتها على خاطر خاطرها، صافي. نتوما كما كتشوفوا جات معقده، جات غزاله بصراحه، ما تشبعوش منها والله. جربوها دغيا، خفيفة خفيفة خفيفه، دغيا ديريها في الفران تنسايها، سيري قضي غراضك. انتم كما كتشوفوا حطيت ليا في الطبيسيل انا وعمران كلينا، ايوا جا الحاج ومريم تا هما حطيت ليهم بوحدهم. هانتوما من بعد ما ساليت غسلت المواعن ديالي، حطيتهم، تغديت انا وعمران، جمعت الكويسات، جمعت داكشي اللي كان. ايوا هانتوما كتشوفوا الكوزينه، ربي يا ربي، حتى حاجة ما شاده ليا بلاصتها. يا الله، ان شاء الله تدعوا معايا يقويني على هذا الرحيل هذا، صراحة تماره والله تماره. بغيت نوريكم فين قليت البطاطا. هاد بغيت نوريكم غير هاد البوطه هادي، بصراحة زوينه، لا خرجت في ليدل كنصحكم تاخذوها، غزاله. هذه ديال induction، زعما كاين بصراحة فاش كطفيها دغيا كتبرد في البلاصه، وليت كفحات شي حاجة راه ما كتلصقش، دغيا كديريها في الزيف هكا وكتمسحي دغيا. وهانتوما كما كتشوفوا كيفاش مكتوب، راه كاين الطاجين، كاين المقله كيفاش كتقلي، كيف كاين اتاي، البراد ديال اتاي كاين. بصراحة زوينة زوينه، فيها شي programmes واعرين، صراحة زوينه. وبالنسبة ديال الدراري لا مشيتي تطفيتيها دغيا كتبرد، بالنسبة للدراري ما تخافيش عليهم. وانا خديتها، انتم غادا تشوفوا فاش غنحيد الزيت من فوق منها، كاملة ديال الزيت، شوفوا كيفاش كتجي غزاله. كنصحكم زعما لا خرجت في اليد خذوها. انا بصراحة حاجة اللي كتعجبني، شي حاجة اللي استفدت منها وعجبتني، راه كنقولها لكم باش تمشي تاخذوها نتوما وتستافدوا منها بصراحه. وحاجه اللي ما كتعجبنيش واللي ما كتليقش ليا راه ما كنبغيش نشاركها معكم. ان شاء الله باذن الله غادا نولى ندير معكم شي حوايج اللي ما صدقوش ليا، غادا نولى نقولها لكم هنايا. وهاد الكاميله لا مشات خرجت في نيتو راه خذوها، زعما غزاله هذه، كديري كلشي، كديري الدجاج، اللحم، بحال طاجين، كديري فيها كل شيء، الخضرة، وكتخليها في الفران دغيا كطيب، هي دغيا كطيب ونفس الوقت كتشرب، زعما بحال الطاجين، بحال الشغل ديال الطاجين، والمذاق ديالو بنين يا سلام. صراحة كنتمنىكم هاد الجوج هادو بعدا كاين كما استفدت منهم بغيتكم نتوما تستافدوا منهم. يلا تبارك.